السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات، مستوى الثالث إعدادي المسلك الدولي، يعني لي تخوازيام اني أبيك. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا واحد التمرين اللي هو غادي يكون بون ريفيزيون بوغ دو شابيتر. الشابيتر الأول لو روبير دون لو بلان، والشابيتر دوزيام شابيتر غادي يكون هو l'équation d'une droite. D'accord? Très bien. Donc, un exercice important. Toutes les questions qui se trouvent dans cet exercice, souvent posées au contrôle, même à l'examen régional. Donc, تمرين مهم. كاع الأسئلة اللي كاينة هنايا غادي تلقاوها في الدوفار ديالكم سورفيي، وحتى في ليكزامان ريجيون، يعني دي كيسيون اللي تيتعطاو بزاف. اذا على بركه الله باش ما نضيعوش الوقت غنقرا عليكم ليكزارسيس او اي جي روبير اورتونومي. دونك باختصار روبير اورتونومي، دونك كنكتبو انا بهذا الشكل هذا روبير اورتونومي. تري بيان. On considère les points A, C, D. Attendez les coordonnées d'Iran. Première question, déterminer les coordonnées de vecteur AC. قبل ما نبدا نجاوب على هاد لي كيسيون، غير واحد بتي رابيل بالنسبه لي بوين او اي جي. هاد او و اي جي هاد لي بوين لي كوردوني ديالهم ما تيتبدلوش في لي زيكزارسيس كلهم. داكوغ؟ اذا لي كوردوني ديال او معروفين 0 0. لي كوردوني ديال اي معروفين 1 0 1 0. داكوغ؟ و لي كوردوني ديال جي سي 0 1. I existe sur l'axe des abscisses, J existe sur l'axe des orthogones. هادشي غادي نشوفو في واحد الكيسيون ملي نبغيو نطراسيو روبير، حنا غادي نشوفو هاد الروبير باش يبان لينا تري كلير. اذا هادي قراءة أولية لشي حويجات اللي خصنا نكونو عارفين. دونك بروميير كيسيون ديتيرميني لي كوردوني دو فيكتور AC et DC. كندير هنا تنجاوب. دونك بروميير كيسيون غنجي نكتب لي كوردوني de vecteur AC. عندنا قاعدة الله يرضي عليكم، قلنا فيكتور AC كيفاش تنحسبو لي كوردوني ديال AC بهذا الشكل هذا. كناخدو لي كوردوني ديال ليكستريميتي اللي هي C ونقصو منهم لي كوردوني ديال لوريجين اللي هي A. دونك جو كومونس بار اكس سي، الا بديتي ب اكس ا سي فو. دونك كنبدا بهاد النقطة اللي كاينة هنا في ليكستريميتي اللي كاينة على دروات. اكس سي moins xa, ça donne هاد l'opération هنايا غتعطينا لابسيس ديال AC. ثم إلا بغيت l'ordonner كندير YC moins YA. YC moins YA. D'accord? من بعد je remplace les coordonnées par leur valeur. D'accord. XC, c'est quoi XC? XC, c'est l'abscisse du point C. ديما لابسيس او لو نوت باغ اكس و لوردوني راه ترمزو ليه ب ايكغيك. داكوغ؟ اذا ملي تنقرا اكس سي سا فو لابسيس دو بوين سي. فين تيكون لابسيس؟ ها هي لو بوين سي. لابسيس ديما هو هاد العدد اللي كاين اغوش، في هاد الحاله هنا راه هو ناقص واحد. داكوغ؟ و لوردوني هو هاد العدد اللي تيكون ادروات. اذا هذا لابسيس وهذا l'ordre. Voilà l'ordonnée. Très bien. Alors, xc, c'est quoi? Xc, c'est moins 1. Je remplace xc par moins 1. Très bien. Moins. xa, c'est quoi xa? D'après les données, xa est financé 3. L'adad qui est à gauche. Yc, c'est quoi yc? C'est 2. Et ya, c'est quoi? C'est 4. Après, on simplifie. Moins 1, moins 3, c'est moins 4. Et 2 moins 4, c'est moins 2. C'est fini. On a les coordonnées de AC. D'accord?
غادي نمشيو نقلبو على لي كوردوني ديال دي سي دو ميم فاصون. لي كوردوني دو دي سي، كنكتبو القاعدة دي سي ديما كنبدا بلي كوردوني ديال هاد النقطة هادي ناقص لي كوردوني ديال هادي، دونك اكس سي موان اكس دي ايكغيك سي موان ايكغيك دي. ديما كندوغ بهاد البوان هادي لا هنا ولا هنايا. ابخي جو رومبلاس اكس سي فين سي، ها هي اكس سي موان زان، هاد الموان هادي غنكتبوها، و اكس دي سي كوا، اكس دي سي موان 3، دونك هاد الموان هاني كتبتها، و اكس دي خصني نعوضها بناقص 3 تولي عندي ناقص 3 موان 3 سي بلوس 3، دونك نقدر نكتبها ديريكتومون موان 3 سي بلوس 3. ايكغيك سي ici c'est 2 موان هاد الموان هادي يعني حنا درناها، و ايكغيك دي نعوضها، شحال تساوي ايكغيك دي سي 0. ايكغيك دي هو لوردوني ديال دي، لوردوني ديال دي سي 0. هاني كتبتو. ابخي شنو غندير؟ جو سامبليفي، موان 1 plus 3 c'est 2 et 2 moins 0 c'est 2. Voilà les coordonnées du vecteur DC. Très bien. Première question, c'est l'INMNA. Nous avons la deuxième question. On calcule AC. On calcule la distance AC. حنا تنعرفوا لي كوردوني ديال A و تنعرفوا لي كوردوني ديال C. دونك مادام تنعرف لي كوردوني ديال لي دو بوين يمكن نحسب AC. عندنا قاعده كيفاش نحسبوا AC. غير ملي تنشوف AC هنايا ديجا انا حسبت الا كنت تنعرف لي كوردوني ديال الفيكتور AC يمكن لي نستنتج لا ديستونس AC. لي كوردوني ديال AC هما فين، دونك نقدر نستغل لي كوردوني ونجاوب بسرعه. شنو نجي نكتب؟ on a d'après ce qui est précédent bien sûr AC لي كوردوني ديال شحال لقينا موان 4 موان 2. هاي فين قاعده الله يرضي عليك ما قالوا ليها، الا كنتي باغي تحسب AC وانت عارف لي كوردوني ديال الفيكتور AC، من لي كوردوني ديال الفيكتور AC يمكن لك تحسب AC بهذا الشكل هذا. دونك هذه قاعده نعقل عليها، كندير AC سون فليش هنا. الا انا مثلا باغي نحسب لا ديستونس كناخذ هاد لابسيس نديرو اوكا، باردون انا نسيت واحد الموان هنايا، داكور موان 4 موان 2 موان 4 موان 2. دونك بغيت نحسب لا ديستونس AC انطلاقا من هاد لي كوردوني. شنو تندير؟ كناخذ هاد لابسيس موان 4 ونديرو او كاري بلوس هاد موان 2 او كاري. هادي قاعده نعقلوا عليها. بغيت تحسب لا ديستونس AC وانت عندك لي كوردوني ديال الفيكتور AC، دير واحد الغاسيل شد هاد لي كوردوني رفعهم او كاري ودير لاسون ديالهم بيان سور. AC ايغال دابا غندي نحسب موان 4 على بويسون 2 سي 16 moins 2 à la puissance 2 donc c'est 4. وإذا حسبت 16 مع 4 هي 20، دونك تكون عندنا غاسين 20. غاسين 20 نقدر نخليها بحال، نقدر نسامبليفيها. غاسين 20 نقدر نكتبها هي غاسين 4 fois غاسين 5 و غاسين 4 c'est 2 donc on aura 2 غاسين 5. Voilà c'est terminé. حسبنا لا ديستونس. غادي نمشيو نحسبو on calcule AD. كنشوف واش عندي الفيكتور ادي واش تنعرف لي كوردوني ديالها. في الكيستيون الاولى مازال ما حدش لي كوردوني ديال ادي، دونك يمكن لي نمشي نحدد لي كوردوني ديال الفيكتور ادي ومن بعد نستنتج لا ديستونس ادي بنفس الطريقه اللي خدمنا هنايا. تتبقى هذه طريقه، او بيان تنقدر نستعمل واحد القاعده اللي عندنا في الدرس بلا ما نمشي نحسب لي كوردوني ديال الفيكتور ادي ديريكتومون. ممكن ندير واحد الغاسين كبير كوم سا، وهاد الطريقه راه ممكن نديروها حتى انا في الكيسيون بالنسبه للاسي. كنمشي ندير واحد غاسين تحت منه كندير اكس دي موان اكس ا، يعني الفرق ديال لا زابسيس ديال هادو او كاري بلوس ايغريك دي موان ايغريك ا لو تو او كاري. دونك شنو درت هنا لداخل؟ درت غاسين كبير ودرت الفرق ديال لي زابسيس او كاري بلوس الفرق ديال لي زوردوني او كاري. داكوغ تري بيان. من بعد تنعوض، شوفو كندير في التعويض اكس دي كنمشي نقلب على اكس دي. شحال اكس دي؟ سي موان 3 هي موان اكس ا شحال؟ سي 3 اوكي بلوس ايغريك دي شحال؟ سي 0 هي ايغريك ا شحال؟
YA c'est 4 tout au carré. Donc شتولي عندي AD égale racine moins 3 moins 3 هنا سي ميو نحسبو ما بداخل الأقواس لا هنا ولا هنايا. دونك تولي عندي moins 6 au carré plus moins 4 au carré. Moins 6 au carré c'est 36. Moins 4 au carré c'est 16. وإلا حسبنا هادي غادي نلقاو racine 52. racine 52 ما نقدروش نختزوها باردون ما نقدروش نديروها لا سامبليفيكاسيون دونك كتبقى هاك. وراه حتى انا بالنسبه لاسي لقيت غاسين فير بغيت نخلي لي غاسين فير بلا ما نسامبليفيها تتبقى عندي صحاح. تري بيان. مي سي ميو لا بانت لك لا سامبليفيكاسيون tu simplifies bien sûr. نمشي دابا للتخوازيام كيسيون. شنو قايل في التخوازيام كيسيون؟ ديتيرمين لي كوردوني دو ام لو ميليو دو اس. هنا عندي قاعده هنا كنمشي ندير التخوازيام كيسيون لي كوردوني de quoi? De M, le milieu de AC. احنا عندنا قاعدة كيفاش نحدو لي كوردوني ديال M اللي هو الميليو ديال AC ساشون كو انا تنعرف لي كوردوني ديال A و ديال C. ملي كنكونو عارفين لي كوردوني ديال طرفي القطار يعني لي زيكستريميتي ديال السيكمون يمكن ليا نستنتج لي كوردوني ديال الميليو بهذا الشكل هذا. اكس ام اللي هي لابسيس دو بوين ام. كيفاش تلقاو قاعده دي تحفظ كناخدو لا سوم ديال لي زابسيس ديال لي زيكستريميتي سور 2. ça veut dire كندير اكس ا بلس اكس سي ou bien xa plus x. l'addition elle est commutative sur 2 et je remplace كندير هنا لا سوم ماشي soustraction plus هنايا عقلوا لها xa عندي شحال تيساوي هو xa سي 3 xc شحال تساوي xc c'est moins 1 négatif donc c'est mieux نكتبو entre parenthèses plus mal moins devient moins on aura donc 3 moins 1 c'est 2 et 2 sur 2 en fait c'est 1. Très bien. Je passe à l'ordonnée ym de même façon j'écris ici ya plus yc sur 2 et je remplace ya c'est quoi? C'est 4 et yc c'est 2 divisé par 2 on aura 6 sur 2 et par simplification ou bien réduction on aura 3. بعض المرات تقدر يخرج لك شي فراكسيون مات ايريدكتيبل يعني ما تقدرش تختزلها كتخليها هي بحال مثلا 5 sur 4 ما عندي ما نختزل فيها تبقى 5 sur 4 ماشي بالضروره نمشي نقسمو ونكتب فالور اللي هنايا ديسيمال وتقدر تخلي هذيك فراكسيون الا ما باش لك اختزال خليه غير فراكسيون. Et à la fin, donc, صافي راني لقيت هنايا لي كوردوني نقول ام لي كوردوني ديالها سي 1 3 لابسيس 1 ديما لابسيس تيتكتب ا غوش et l'ordonnée c'est 3 الا نسيتي هاد 3 درتي هنا وواحد درتي هنا راه سي فو دونك ديما لابسيس تيتكتب ا غوش و l'ordonnée تيتكتب ا droite. Très bien. Je passe à la question 4. شنو عندي في la question 4 détermine le coefficient directeur de AC. Le coefficient directeur de AC. عندنا قاعده كيفاش تنحسبوا هذا الكويفيسيون ديريكتور. il suffit نعرف واحد دو بوين كاينين في هاد لا دوات ونكون عارف لي كوردوني ديالهم. ناخذوا ا و سي تنعرفوا لي كوردوني ديالهم. ا و سي عندي لي كوردوني دونك شنو تندير كندير ام ا سي ça veut dire le coefficient directeur de la droite AC. ها كيفاش تنحسبوا قاعده دي تحفظ كندير الفوق الفرق ديال لي زوردوني والتحت الفرق ديال لي زابسيس YC moins YA على X. هنا بديت بالسي حتى انا نبدا بالسي كون بديت الفوق هذا الحق نبداو حتى ب A. بغيت دير YA moins YC حتى هي كتبقى صحيحه ولكن الا بديتي هنا ب A حتى انا تبدا ب A. درتي هنا YA غدير هنا XA درتي YC غدير هنا XC دونك à la fin راه تنحصلوا على ميم ريزولتا. داكوغ. et après je remplace donc MAC je remplace YC. واحد الحاجه الله يرضي عليكم بزاف التلاميذ تينساو تيديروا لي هاد لي زيكس اللي كاينين تحت تيديرهم من فوق ولي زيكريك تيديرهم من تحت. الا قلبتي هاد الجوج درتي لي زيكس فوق ولي زيكريك تحت راه خطا. دونك ديما لي زوردوني الفوق
Les abscisses تحت. Très bien. YC. YC, ça veut dire l'ordonnée du point C. L'ordonnée ديما كاين à droite. ها هو l'ordonnée ديال C. C'est 2. Moins YA. YA, c'est 4. XC, c'est moins 1. Moins l'IDRTA. Ou XA, c'est quoi? C'est 3. Donc, je vais 2 moins 4, c'est moins 2. Et moins 1 moins 3, c'est moins 4. Moins radicale moins, par réduction. Et 2 sur 4, si on simplifie, on aura 1 sur 2. Bien sûr, on simplifie par 2. الفقرة بحال عندنا 2 fois 1 وتحت 2 fois 2, donc 2 sera éliminé avec le 2, il reste seulement 1 sur 2. Très bien. إذا أنا لقيت le coefficient directeur ديال la droite AC. Je passe à la question 5. شنو عندي في la question 5? L'équation réduite de AC. L'équation réduite de la droite AC. Comment donc on peut trouver donc l'équation réduite d'une droite? Très simple. Donc, je vais on pose y égale à mx plus p. On a l'équation réduite, la forme d'elle qui fait changer. Pour déterminer l'équation réduite, je dois trouver la valeur de m et la valeur de p. C'est un m ou p. On a m de AC déjà calculé. Le coefficient directeur de AC déjà calculé في la question 4. C'est pour cela la question هنا قالوا لي déduire. بمعنى غادي نستغل نتيجة السؤال السابق اللي عندها غولاسيون مع الكيسيون هادي. MAC يلاه لقيتها قبيله راه هي 1/2. دونك هاد ليكواسيون كي غادي تولي عندي كوم سا y كنمشي لهاد m on remplace ب 1 sur 2. Non, 1 sur 2 x plus p. هادي هي ليكواسيون ريدويت. مازال ما ساليش خصني نلقى بي تا هو شحال تيساوي. نجي هنايا نكتب on détermine p. On détermine كيفاش تلقاو هاد بي؟ ديجا شفنا هادشي في فيديو سابق. بي الا بغينا نلقاو تنمشيو لهاد اكس و ايكغيك اللي عندي في ليكواسيون كنعوضوهم ب لي كوردوني ديال شي بوين كاينه في اس. نقدروا ناخذوا اما ا ولا سي. دونك اللي عجبنا لانه هاد لي دو بوين ابارتيغ لا دروات اس و تنعرفوا لي كوردوني ديالهم. ناخذوا ا باغ اكزومبل. ا لي كوردوني ديالها سي 3 4. il appartient à C. Signifie que ملي تنقولوا واحد البوان ابارتيغ على droite, ça veut dire les coordonnées vont vérifier هاد l'équation. Ça veut dire غادي نمشي لهاد l'équation ونعوض x ب x a ونعوض y ب y a. Ça veut dire غادي نعوض بلي coordonnées ديال a. Signifie que y a égale 1 demi x a plus p. Et par la suite, je remplace y a les coordonnées c'est 4. D'accord? 1 demi غادي تبقى هنا راه كاين عندنا multiplication بينو x a c'est 3 plus p. ديما هاد البرودوي خصنا نحسبوه هو الاول. 4 غتبقى في بلاصتها. البسط في البسط المقام في المقام. دونك on aura 3 sur 2. 3 sur 2. كاين اللي تينسى وتيبدا يدير ليا توحيد المقام. لا ما ندير لا توحيد المقام لا والو. plus p. Après, si mieux نخلي p في هاد البلاصة ونحول 3 sur 2 للجهة الأخرى. 4 غتبقى 3 sur 2 إلا حولنا تولي موان 3 sur 2 لأنه عندي هنا بلوس ملي نحولها تبدل الإشارة. إذا دابا خصني نحسب p يعني خصني نحسب هاد لا ديفيرونس هذا. غنديرو غير توحيد المقام. 4 على 1 on va multiplier par 2 فوق لتحت on aura 8 sur 2 moins 3 sur 2 égale à p. Ça veut dire p في هاد الحالة شنو غتساوي؟ 8 moins 3 c'est 5, donc on aura 5 sur 2. 5 sur 2. Donc, l'équation réduite de
AC A. كنكتب كنرجع لهاد ليكواسيون هادي. شتي هادي اللي شفتو هنايا كنمشي لهاد بي ونعوض بهاد لا فالور اللي لقيت هنايا. دونك Y إيكال 1 دومي إكس بلوس هاد العدد اللي خرج هنا 5 sur 2 منقدروش نختزو. دونك يبقى كوم سا. بون سي فيني. Je passe à la question 6. شنو عندي في la question 6؟ عندنا encore équation réduite 6, donc l'équation réduite. L'équation réduite. De quoi? De delta. Et c'est quoi delta? Ici, delta, c'est la médiatrice de segment AC. هنا كي ندير تنعرف ليكواسيون ريدويت ديال هاد لا دروات وانا ما تنعرفش ما عنديش شي فكره على لي بوين اللي كاينين في دلتا. يعني نقدر نعرف خصني بعدا نفهم بعدا سي كوا ميدياتريس دو ا سي. دلتا ميدياتريس ديال ا سي سا فودير دلتا غادي يكون بيربونديكولير ا سي، يكون عمود ديال ا سي. et aussi delta il va passer par le milieu de AC. هاد لي دوز انفورماسيون غادي ينفعوني باش نلقى à la fois غادي نلقى le coefficient directeur et l'ordonnée à l'origine. ملي تنقول delta perpendiculaire à AC, ça me servait à trouver donc le coefficient directeur. D'accord? Et ملي تنقول الميدياتريس دلتا باس بار لو ميليو دو AC, دونك غنكون عارف واحد البوان كي ابارتيان على دوات دلتا اللي هي الميليو ديال AC اللي ديجا حنا شفنا في كيسيون 3 راه ام هي الميليو ديال AC. اذا هذيك البوان ام ديجا لقينا لي كوردوني ديالها. دونك ملي ناخذ هذوك لي كوردوني ديال البوان ام اللي هي ابارتيان لهاد لا دروات دلتا غادي ينفعونا هذوك لي كوردوني باش نلقى بي اللي هو لوردوني على لوريجين. هذا التحليل الاولي للسؤال ودابا تنظم لا ريبونس ديالي. دونك شنو غنجي ندير هنايا؟ تو دابور اون بوز نقدر نجي عاوتاني اونكور اون بوز y ايكال ام اكس بلس بي. تنعطي الشكل ديال ليكواسيون ريدويت كيفاش تكون عندي ديما هذا ولا فورم. اون دلتا ميدياتريس ديال اسي ça veut dire دلتا غادي يكون perpendiculaire على دروات اسي. اي تنعرفوا حنا الكويفيسيون ديريكتور ديال اسي سي كوا ديجا كالكولي سي 1 sur 2. حسبنا في السؤال رقم 4 ولقينا 1 sur 2. واحد المعلومه الله يرضي عليكم كنا ديجا هضرنا عليها في فيديو سابق. انا ملي تيكون عندي دو دروات بيربونديكولير الا عرفت الكويفيسيون ديريكتور ديال دلتا باغ اكزومبل 4 sur 5 وبغيت نعرف الكويفيسيون ديريكتور ديال هذا لي بيربونديكولير مع هذا شنو تندير؟ تنعرفوا انا البرودوي ديال لي كويفيسيون ديريكتور ديال الجوج ديما كيساوي ناقص واحد. الا ضربتي الكويفيسيون ديريكتور ديال هذا في الكويفيسيون ديريكتور ديال هذا تلقى ديما الريزولتا ناقص واحد. ما هناش بغيت نعطيكم او بغيت نذكركم انه الا كنتي عارف باغ اكزومبل الكويفيسيون ديريكتور ديال دلتا وبغيت تلقى الكويفيسيون ديريكتور ديال هذا اللي عمود ديال دلتا يسوفي انك تاخذ هذا دير ليه لانفيرس وتشونجي لو سين. لانفيرس ديال هذا يعني تنقول المقلوب لانفيرس هو المقلوب. L'inverse ديال 4 sur 5 c'est 5 sur 4 et si on change le signe on aura moins 5 sur 4. Alors le coefficient directeur ديال هذا dans ce cas c'est moins 5 sur 4. On fait la même chose ici. تنعرف أن الكويفيسيون ديريكتور ديال AC وعارف أن AC perpendiculaire à delta. Alors pour trouver ou bien pour déduire le coefficient directeur de delta, il suffit ici de faire l'inverse et on change le signe. Change l'inverse de 1 sur 2, c'est 2 sur 1. Et finalement, c'est 2. 2 sur 1, c'est 2. Et si on change le signe, on aura moins 2. Alors, donc, le coefficient directeur de delta, égale quoi? Égale à moins 2. On justifie. Car produit le coefficient directeur des deux droites perpendiculaires toujours égal à moins 1. Donc tu peux écrire dans la justification car m delta fois m AC ça donne toujours
moins 1. هاد justification très important اللي بغيت تجاوب بهذا الشكل هذا. دونك كنعرف الكويفيسيون ديال ا سي، نقدر في البلاصه نعرف الكويفيسيون ديريكتور ديال دلتا بهذا الشكل هذا. تندير لانفيرس و تنشونجي لو سين. l'équation réduite devient quoi؟ هكا تولي غنمشي لهاد ليكواسيون réduite تولي هاد الشكل. غنمشي لام باش غادي نعوضها ب moins 2. donc y égale moins 2x plus هاد b. ومن بعد نمشي نقلب على b. on détermine p. كيفاش غادي نلقى p؟ toujours on fait la même chose. كنمشي لهاد x و y نعوضهم بلي كوردوني ديال شي بوين اللي كاينه في لا دغوات دلتا. دونك شنو هي البوين اللي تنعرفو حنا كاينه في لا دغوات دلتا؟ كنعرفو نقطه وحده اللي هي الميليو ديال اسي، puisque delta médiatrice ديال AC, donc elle va passer par le milieu de AC. وحنا تنعرفو الميليو ديال AC d'après la question 3 M راه هي الميليو ديال AC. دونك غناخدو البوين M. لي كوردوني ديالنا ديجا حسبناهم، كنا لقينا 1 3. هاد البوين M راه هي الميليو ديال AC et en même temps M راه appartient لدلتا لأن دلتا médiatrice ديال AC, donc elle va passer par M. وهذه هي النقطة الوحيدة اللي تنعرفو. D'accord? Signifie que quoi? ناخذ les coordonnées ديال M ونعوضهم هنايا. D'accord? Y غندير في بلاصة y1 و x غندير في بلاصة x1. moins 2p تيبقاو في بلاصتهم moins 2x1 plus p. y1 c'est quoi? C'est l'ordonnée, c'est les 3. Moins 2 va rester fois xm, c'est quoi? C'est 1 plus p. Dima le produit نحسبو. Donc 3 égale moins 2 plus p. Moins 2 à l'autre côté, on aura 3 plus 2 égale p. Alors p égale quoi? Égale à 5. Donc نشد هاد 5 ونجي نديرها هنا في بلاصة p. Donc changer نكتبها. Donc l'équation réduite de la droite delta est كتبوا la phrase et tu écris quoi? y égale تكتب هادي في بلاصة p دير هاد 5. donc j'écris هنا 2 points هنايا y égale moins 2x plus 5 et voilà. انا لقيت l'équation réduite ديال delta. maintenant je passe à la 7e question. اعطوني delta prime واعطوني 3 sur 4x moins 1. اعطوني l'équation réduite ديالو وقال لي نرسم هاد دلتا بريم فان روبير اورتونورمي او اي جي. قبل ما نرسم كندير واحد الطابلو. فهاد الطابلو غيعطيني واحد 2 بوين اللي غادي يدوز منهم هادوك لا دروات، لانه باش نرسم اون دروات او موان خاصني 2 بوين كافيني. 2 بوين كافيين. كندير واحد الطابلو دي فالور كنسموه طابلو دي فالور. كندير الفوق اكس والتحت y. x représente l'abscisse, y représente l'ordonnée. très bien. وتنملا هاد الخانات سيعطوني 2 بوين. هادي وهادي تعطيني لي كوردون ديال البوين الاولى وهادي وهادي تعطيني لي كوردون ديال البوين الثانيه. كيفاش تنملا هاد الخانات؟ نذكر لنا هادشي شفناه في حصه سابقه. لي فالور دو اكس تيبقاو هما واحد القيم اللي هي اختياريه، حنا اللي تنختاروهم. داكوغ؟ اوسي ميو نختار شي فالور اللي تعطيني دي كوردوني اللي ساهلين في الانشاء ديالهم، ما نلقاش فيهم صعوبه، ما نطيحش في شي فراكسيون هنا ولا شي حاجه. ديما تفاداو لي فراكسيون. وهنا il faut faire attention puisque عندي فراكسيون في ليكواسيون ريدويت، خصني نرد بال هنايا ملي نبغي نعطي شي قيمه لاكس y من الاحسن ما تخرجش ليا فيها فراكسيون ولي واحد في الانشاء ديال هذيك البوين. دونك لي فالور اللي تختاروا بزاف ديما لي فالور اللي قرابين من زيرو، وزيرو تيبقى من احسن فالور تقدر تختار. عطيت اكس كتساوي زيرو، كنمشي لهنايا ليكواسيون نعوض اكس بزيرو ونحسب y. هذاك الشيء اللي خرج لي في y نجي نكتبو هنايا. الا درت هنا اكس درتها كتساوي زيرو تولي 3 sur 4 fois 0. سي كوا؟ سي 0. 0 moins 1 سي moins 1. هذاك الشيء اللي خرج لي تنكتبو هنايا سي لا فالور دو y. فهمتي شنو درت؟ 3 sur 4 ضربتها في هاد زيرو لانه اكس عوضتها بهاد لا فالور اللي خديت moins 1، وملي حسبت لقيت النتيجه moins 1 لانه هنا تكون عندي 0 0 moins 1 سي moins 1.
من بعد تناخد شي فالور واحدة أخرى للإكس، في الغالب تنختارو واحد. إلا جيتي درتي واحد في 3 على 4 تبقى 3 sur 4، 3 sur 4 moins 1. إلا درنا توحيد المقام تخرج لي moins 1 sur 4، غادي يخرج لي هنا واحد الفالور اللي فيها كسر. هنا الكسر غادي نترول. إلا بغيت نرسم هاد البوان نقدر، كاين بزاف الناس متيعرفوش يرسمو دي بوان لي كوردوني ديالهم تيكونو سو فورم دي فراكسيون. إذا أنا باش نتفادى هاد المشكل، أفضل فالور اللي ممكن تعطي إكس أبخي هاد الزيرو اللي خدينا في الأول هو داك العدد اللي كاين هنا في المقام. علاش بالضبط هاد العدد؟ لأنه ملي ندير 4 هنا 4 فا إليميني مع 4، غتختزل مع 4، مشى هداك المقام. وبيان شي ملتيبل ديال هاد العدد اللي كاين هنايا. دونك حنا أفضل حاجة ناخدو 4. شوف دابا شنو غادي يولي 3 sur 4 فوا هاد 4 لأنو إكس عوضنا ب 4 موان 1، 4 غتختزل مع 4 وتبقى لي غير 3 موان 1. شحال 3 موان 1 سي 2. كنجي هنا ندير 2. دابا شنو هما لي بوان اللي خرجوا ليا دابا؟ البوان الأولى راه هي 0 ناقص 1، والبوان الثانية راه هي 4 2. خاصني نمشي نرسم هاد لي بوان. تيبقى كيفاش تنديرو الرسم. دابا غادي نوريكم الطريق كيفاش ترسمو في امتحان الجهوي، لأن امتحان الجهوي متيعطيكمش تربيعات، وراق ما فيهمش تربيعات. دونك تناخد مسطرة ولا كوس، التدريجات تتكون واضحة مزيان. شوفوا معايا الله يرضي عليكم. وكناخد هادوك القطع اللي تيكونوا متقايسين، كل قطعة من الأحسن تكون فيها 1 سنتيمتر كوم سا. هذه هي الطريقة باش تنخدمو نهار الامتحان الجهوي. تخي بيان. من بعد حنا خاصنا محورين متعامدين نحافظو على واحد الزاوية قائمة بهذا الشكل هذا. داكوغ. ونكمل بهذا الشكل. تخي بيان. دابا شنو غادي ندير؟ غادي نحاول انني نقسم هاد القطعة حتى هي. فوالا. دونك شنو عندي هنايا؟ هنا غندير 1 2 3 4 5 موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5 اكسيتيرا. دونك بالنسبة لاكس دي زابسيس تنديرو سيبيو هاد الأعداد، هاد لي زابسيس نديرهم لتحت. وبالنسبة لاكس دي زوردوني نديرهم أغوش، يعني هنا 1 2 3 4 5 موان 1 موان 2 موان 3 موان 4. من بعد كنمشي نرسم نبلاصي لو بوان او تتكون هي لوريجين، لو بوان اي تتكون هنايا لي كوردوني ديالها ديما ما تيتبدلوش 1 0، لو بوان جي تتكون هنايا لي كوردوني ديالها سي 0 1. دابا غادي نرسم هاد لي دو بوان اللي حنا عطاهم ليا هاد الجدول هذا اللي كنسموه طابلو دي فالور. بوان الاولى 0 موان 1، فين ما تكون عندكم شي بوان لي كوردوني ديالها تيبان لكم فيهم 0، اما تكون هاد البوان سور لاكس دي زوردوني بيان لاكس دي زابسيس. هنا هاد البوان لابسيس ديالها 0 دونك كاينه في لاكس دي زوردوني، والبوان اللي تيكون لوردوني ديال 0 كاينه في لاكس دي زابسيس. هادو قواعد خصنا نعقلو عليهم. دونك 0 لابسيس 0 دونك كاينه في لاكس دي زوردوني، فين بلاصه بالضبط؟ فوق من لوردوني موان 1. ها هو لوردوني موان 1 دونك غتكون هي هاد البوان هادي. نديروها كاع حنا بلون مغاير، سي ميو ديما ديروها بلون مغاير. هاي هادي هي البوان 0 موان 1 لي كوردوني ديالها 0 موان 1. بقات ليا البوان 4 2. فين تكون هاد البوان 4 2؟ لابسيس 4 ولوردوني 2. ها لابسيس 4 ها لوردوني 2. دونك نتخيل واحد المستقيم دايز من 4، واحد المستقيم عمودي هاك دايز من 2، فين بلاصه يتقاطعو فشي بلايصه هنايا. دونك بويسكو انا توقعت انهم يتقاطعو هنا، شوف شنو تندير. كناخد الكوس بيان سور وكنحاول، انا قلت هاي يتقاطعو فشي بلايصه هنا ياك، دونك كنحافظ على واحد الزاويه قائمه هنا وندير واحد الخط متقطع بهذا الشكل هذا. شوف معايا قريبا.
De même façon, من هذا l'ordonnée 2 نمشي عاوتاني هاد l'abscisse 4 وندير واحد المستقيم عمودي على يكون vertical bien sûr وتيدوز من 4 ونحاول ندير خط متقطع. دونك فين بلاصه تيتقاطعوا هاد لي دو دغوات في هاد البوان هادي. اذا هاد البوان هادي نقدر نديرها بلون مغاير احمر مثلا. لي كوردوني ديالها واضحين 4 2. تقدر دير هنا واحد لونغل دوائر باش تبين ان هادو خص تكون واحد لونغل دوائر. داكوغ فوالا اللي تيهمني هو هاد البوان فين كاينه. ها هي هاد البوان راه لي كوردوني ديالها سي 4 2. دابا راني ساليت شنو غادي ندير؟ غادي نرسم لا دغوات كي فا باسي باغ سي دو بوان هو غادي يكون هو لا دروات ديال طابري. لانه باش نرسم دغوات يسوفي انني غير نبلاسي دو بوان اللي ابارتينا سو دروات هما لي بوان بلاسيناهم. دونك هذا هو لا دروات اللي حنا تنقلبوا عليه اللي هو دلتا بريم. Et voilà, donc c'est terminé pour cette séance. Chers élèves, نتمنى انكم تكونوا استفدتوا في هذه لا سيونس et je vous donne rendez-vous inchallah مع d'autres vidéos. Voilà, donc c'est terminé pour cette séance. Merci infiniment à votre attention et au revoir à la prochaine fois inchallah. Salam alaikum.